السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ايش في؟ اخوي لازمك موظفين؟ ايش هالورقة اخوي؟ اخوي انا تاسع حر وهي شهادتي، تفضل. اخوي لانه هون شركة اخوي ما ورشة صغيرة، ايش بك؟ ايه وش اسوي فيها؟ اخوي اقطع لك اياها هون يعني؟ طلع خليني شيلها مشان ما ابتلي فيك. ايش بك؟ ليش عم تزتها؟ اخوي انا تاسع حر، ايش بك؟ لا لا داق انا متخرج، يلا ما طلع ليش عم بشتغل؟ تمام وظفني هون بهالورشة، ايش بك؟ دا خلص روح بروك على الماكينة، خلص ايش بك؟ دا خلص القصة اليوم. ابرك على الماكينة؟ والله شو؟ اخوي انا تاسع حر، معي شهادات، معي جواز، وكل الله ايش تشتغل على الدرزة؟ اخوي تو تو قص محلي. لك لا اشي قص، ما بعرف اقص اخوي، ما بدي اقص انا. خيو انا محاسب اخوي. يا عفو الله محاسب؟ وقت هي خذ هي الجزدان اخوي، انت شو حاسبهم؟ خيو اسفنج ما اسفنج، خبز ميكن، كله بسجل، عرفت؟ لك وكل الله طلع ايش بك؟ بلا ببتلي فيك رون طلع. ايش بك؟ تمام طول بالك خلاص وكل الله. يا عفو الله ايش بك تحاسب الشغيلة يعني؟ لا. يا الله ايش هيك؟ لك عيفه هذا وسخ ايش لك فيه؟ اسفنج اخوي، باخده معي للصوبة اخوي. وعندك صوبة والله شو؟ ايه لانه وين حرام عليك. هو والله ثقيل. ايه والله. لك اخوي هدول اللي زاتوا من القصة، اللي عم زيدوا من القصة وحطهم هون بالكيس، هذا يا ببيعه يا انا باخده، عرفت؟ انا عندي كمان صوبة اخوي. يا عفو الله ما بنستفاد من الورقة يعني؟ تمام امرك خلاص. باخذ ورقتي يا اخوي. يا عفو الله والله تاسع حر اخوي، درست التاسع.